بون سواري، ازيكم عاملين ايه؟ ازيكم حبايبي؟ وحشتوني جدا. احنا معانا النهارده حلقة جديدة من حلقات سؤال وجواب. يلا نشوف النهارده سؤال معانا بيقول ايه. انا بنت عندي 38 سنة. اتخطبت مرة من 10 سنين. واتفركشت، ومن وقتها بخدم اهلي وبشتغل. وانا المسؤولة عن ولاد اخواتي، مذاكرة ودروس وكل ده بحب والله. واللي بيتقدم يا اما انا برفض يا اما هو يرفض. المهم حصلت خناقة في البيت، وبقول رأيي عادي. يعني فلقيت مرات اخويا بتقولي لما يبقى لك راجل ابقي اتكلمي، انتي اصلا على طول حزينة ومكتئبة وقربتي تتجنني من قعدتك من غير جواز. تمام. يعني انا عاتبة جدا على مرات اخوها للكلام ده، لان الكلام ده نفسيا مش كويس، وهي بنت زيها فما ينفعش انها تقول حاجة زي كده. أم، يعني انا حزينة بصراحة للكلام ده. طيب نكمل مع بعض ونشوف. مع انه والله انا راضية جدا وعارفة انه نصيب، اكيد يا حبيبتي نصيب، اكيد يعني كل شيء نصيب. تمام، مع ان انا راضية وعارفة انه نصيب، وكل امر الله، وكل امر الله خير ان شاء الله. فكرت ودخلت ابلكيشن جواز، واتعرفت على شاب قال لي انه محاسب وبيشتغل في الغردقة، وبعت لي صورته وانا كمان بعت له صورتي. واتكلمنا شهر بمنتهى الأدب، وحكالي عن أهله ووالدته كمان. وكلمت والدتي واتفقوا يجوا بعد أسبوع. طب كويس جدا. يومها بالليل اتصل عليا قال لي في مصيبة حصلت، والعهدة بتاعته نقصت 10 تلاف جنيه، ضاعوا منه ولا اتسرقوا ما يعرفش. تمام. ضاعوا منه ولا اتسرقوا ما يعرفش. المهم هو طلب مني ان انا ابعت له ال10 تلاف جنيه دول، لان هو لو ما سددهمش هيتسجن. وقال لي ابعتيهم لي، وانا لما انزل هرجعهم لك من فلوس الشبكة اللي هو المفروض محوشهم مع مامته. وانا بحسن نية بعتهم على رقم فودافون كاش. تمام. مش رقمه اصلا. يعني انتي بعتيله 10 تلاف جنيه على فودافون كاش، ورقم هو بعتهولك مش رقمه اصلا. تمام. طيب نكمل. بعدها اختفى طبعا. بعدها اختفى وقفل تليفونه، وبتصل بوالدته كمان الرقم غير متاح. يعني انت كمان معاكي رقم والدته. تمام. الرقم كمان غير متاح. انا عارفة اني غلطانة، لكن سؤالي هل انا كده مظلومة وليا حق عنده قدام ربنا ولا لا؟ انا بحاسبن عليه كتير قوي قوي، نفسي ربنا ياخد لي حقي منه. انا كنت بفضفض معاكم بس. واسفة على الاطالة. تمام. طيب انت كده الموضوع بتاعك ليه شقين. تعالي نتكلم من الناحية القانونية والجنائية. انت دلوقتي ليكي حق. تمام. فانت ما تسكتيش عليه. انت ماشي اتنصب عليكي دلوقتي، واحنا انا بسمع طبعا وكلنا بنسمع عن شرطة الانترنت، وان هم بيتدخلوا بيحلوا حاجات في المشاكل دي. فانا بناشدك لو سمحتي خلي موضوع الجواز ده على جنب. تمام. تعالي نتكلم الاول ان انت ليكي حق عنده. انت اللي بتسعي في حقك الاول، لازم تسعي في الحق اللي انت راح منك دون. كون ان هو ينصب عليكي او ينصب على حد قبلك او ينصب على حد بعدك، ده دلوقتي حد طلع ان هو حد نصاب. تمام. فده ممكن يكون سكته في هذا النصب. يعني اكيد اتنصب على حد قبلك وهيتنصب على حد بعدك، فانت ما تسكتيش على هذا الموضوع، ولازم تقدمي شكوى، تروحي موضوع شرطة الانترنت ده تسألي وتاخدي معلومات وتعرفي تعملي ايه. لازم تبلغي. والبيانات اللي معاكي بتاعته اللي انت واخداها منه في خلال الشهر ده، لما انتوا اتكلمتوا مع بعض عندك بيانات عنده قدميها كلها. تمام. كل بيانات عندك بتاعته قدميها. ولو في عندك لسه محادثات ما بينك وبينه قدميها كمان. تمام. الارقام التليفونات اللي عندك بتاعته وبتاعت والدته واللي انت بعتي عليها فودافون كاش دي برضو قدميها مع المستندات بتاعتك في القضية دي. لازم تعملي قضية، لان الناس دي مش هتسكت ومش هتبطل، ومش مش يعني هيفضل يعمل كده مع حد تاني على فكرة.
فانت لازم تاخدي يعني لازم تعملي رد فعل يخلي ان هو يبطل يعمل كده. شرطة الانترنت هتعرف من المعلومات اللي انت هتقدميها لهم دي كلها، هتعرف تجيبه. فانت خليكي حد ايجابي، وما تقعديش تحاسبيني وخلاص، الموضوع ده كده فيه فلوس اتاخدت منك، فانت ليكي حق لازم تسعي وراه. قدمي كل المستندات اللي تبين ان انت ده حد جه نصب عليكي، تمام. والتليفونات والفلوس، واكيد في عندك طبعا انت لما حولتي الفلوس لرقم فودافون كاش، في سكرين شوت، في رسالة بتجيلك ان انت حولتي فلوس من رقمك لرقم حد تاني. قدمي كل الكلام دون عشان الشرطة تعرف تجيب لك حقك. خلاص. فدي الناحية القانونية والجنائية، تمام. نتكلم بقى في الناحية النفسية وحالتك انتي. وانا مش عايزاكي ومش عايزة كمان اي بنت او اي حد يتصرف نتيجة ضغط نفسي. خدوا بالكم يا جماعة، نتيجة ان احنا نتصرف نتيجة ضغط نفسي علينا، في ان احنا ممكن تكون خرجت كلمة من مرات اخوكي، ممكن تكون خرجت كلمة من اي حد يقولك ان انتي اتأخرتي في الجواز او احنا كلنا بنؤمن وبنقول انه كل شيء نصيب في الجواز، في الشغل، في حياتنا، في كل حاجة. كل شيء نصيب، ان ربنا بيسر لنا حياتنا في الشغل، في الجواز، في ان احنا حاجة معينة عايزين نشتريها حتى نعرف نشتريها او لأ. ده كل شيء نصيب. فانتي الحمد لله والشكر لله ان انتي كويسة. اهم شيء ان انت كويسه، خرجتي من هذا الموضوع كويسه، وانت ما تاذيتيش في حاجه معينه، ده كويس. ولكن جت في الفلوس، معلش الفلوس نقدر ان احنا نعوضها. بالحته اللي احنا عملناها بالشكوى بتاعه الانترنت، ان شاء الله باذن الله هتقدري ترجعي فلوسك. وده كمان هيبقى حاجه رادعه ليه، لان هو ما يكررش الكلام ده تاني مع حد تاني. الشق النفسي، انا مش عايزاكي بعد كده تتحركي او تعملي اي حاجه وانتي تحت ضغط نفسي. لان بصي، نتيجه ان احنا تصرفنا نتيجه تحت ضغط نفسي، خلانا تصرفنا تصرف ما كانش صح. انتي كبيره وفاهمه، واكيد يعني هي باينه انها نصبايه من الاول. هي باينه انها نصبايه، ده يعرفك من شهر وقاعد يعرف عنك معلومات وقاعد يتكلم معاكي، وبيتكلم معاكي بأدب واحترام، وبيقولك على والدته وانا محوش معاها فلوس للجواز. طب لما محوش ومن شهر وليه قاعد ساكت ومستني؟ مستني ايه؟ فمستني هو ان هو يوقعك في شباكه، تمام. فانتي ما يعني بلاش بقى ان احنا اي حد يقول كلمة يغير حالتنا النفسية، نخلينا نروح نتصرف تصرف يروح يبوظ حاجة في حياتنا، تمام. انتي كده نتيجة الكلام اللي اتقالك حصل حاجة في النفسية، بدأتي انتي تأنبي نفسك ان انا ليه ما اتجوزتش لغاية دلوقتي؟ طب يلا اشوف طريقة للجواز ازاي، اروح اشوف اي واحد من على الانترنت. احنا بنسمع ان في جوازات بتحصل من الانترنت، وبنسمع ان في نصب بيحصل من الانترنت. وفي الانترنت فيه كتير، زي ما احنا في الحياة العادية في كتير، في ناس كويسة وفي كتير في ناس وحشة. فنفس الحكاية هتبقى على الانترنت. اوعي تعملي كده تاني، ان انت تبعتي فلوس لحد. وبناشد كمان كل البنات وكل الناس ان احنا ما نبعتش فلوس لحد غير لما نكون متأكدين مين الشخص ده اللي احنا هنبعت له، تمام. يعني يكون في عندنا اي حاجة تقول لنا مين الشخص ده وده حد كويس او حد وحش، قبل ما نبعت فلوس لحد. وعايزين برضو بقى في الكومنتات الناس المتابعين معانا يقولوا لنا هم رأيهم ايه. وتابعي معانا في الكومنتات عشان تعرفي ان رأي الناس برضو معانا. وربنا يا رب يحمينا جميعا من اي حاجة وحشة. واشوفكم في حلقة جديدة. أورفوار.